قال البخاري في كتاب الصلح: باب فضل الإصلاح بين الناس والعدل بينهم. حدثنا إسحاق أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلام من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس يعدل بين الناس صدقة،